مغاربة كيهضروا مع مغاربة فرنسيه. وعلاش؟ ما فهمتش. واخا فاش كيهضروا مع كوار كيهضروا بالفرنسيه. داكشي اللي فهمت داكشي شي حاجة مفهمه، ولكن علاش كيهضروا مع بعضياتهم بالفرنسيه؟ المغرب ومغاربة خاصهم يكونوا فخورين بالدارجة ماشي فرنسية. ولكن شوفوا هاد الإشهار زوين بزاف. وعلاش؟ هو بعربية عربية، الحمد لله. والأحسن حاجة هي فاش كاينين إشهارات بالدارجة كيكتبوا بحلف، ماشي حلف، حرف، letters او رقم. داكشي زوين بزاف، كيعجبني بزاف.